السلام عليكم ومرحبا بكم، معكم Cuisine إكرام DZ. ان شاء الله تلقاكم هذا la vidéo في احسن حال وفي صحة جيدة ان شاء الله. اليوم حبيت نشارك معكم هذه الحفلة تاع اختي الصغيرة بمناسبة نجاح ابنها ريان، نجاح ابنها ريان، وأقول لها ألف ألف مبروك والعقوبة للمراتب الأعلى والأعلى. ومن هنا أقول لها: يا زهرة العائلة التي تفرح الكبير قبل الصغير، ويا شمعة العائلة التي تضيء بيتنا في الليل والنهار، ونقول لك ربي يحفظك ويطول في عمرك ويطول عمر زوجك أيضا الكريم، وأقول له ألف ألف مبروك بمناسبة نجاح ابنه ريان. وأبعث تحياتي أيضا إلى لينا وآدم وماريا بمناسبة نجاحهما، وأقول لهم ألف ألف مبروك والعقوبة للمراتب الأعلى والأعلى. اليوم حبيت نشارك معكم هذه التحضيرات نتاع الحفلة. اليوم ما كاش الوصفات، ما كاش. اللي تحب الوصفة تقول لي على الحلوة اللي تحبها، اللي شفتها هنا ندير لها الوصفة تاعها. وهنا كما راكم تشوفوا راني نزين في البقلاوه تاعي. هاد البقلاوه يا البنات انا اللي حضرتها. وهنا كما راكم تشوفوا راني نديكوري فيها، ندير لها المكسرات فوقها. وهنا كما راكم تشوفوا رانا نحضروا في الحلوة تاع الشاي باش نديروه في السهرة تاع الحفلة. رانا درنا بقلاوه، حبه تاع بقلاوه، ودرنا حبه تاع قطايف كما راكم تشوفوا هنايا. اللي تحب الوصفة تاع ميني قطايف نشاركها معكم، ماشي مشكل. وهنا كما راكم تشوفوا راهم يعمروا في les boîtes نتاع هادوما صغار، درنا فيهم حبه تاع les dattes fourrées ودرنا فيه حبه تاع شيكولا كما راكم تشوفوا هنايا. وهنايا كامل العائلة راهم ملمومين، العرايسنا وبنات خواتي كامل راهم هنا. من هنا ابعث لهم تحية واقول لهم شكرا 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 على تعبوا كامل معنا وحضروا كامل معنا خطوة بخطوة، وأقول لهم ربي يحفظهم ويطول كامل في عمرهم، عرايسنا كامل وبنتهم كامل، وأشكرهم فردا فردا على كل مجهوداتهم وعلى تعبهم كامل معنا. وأختي بطبيعة الحال لم تنسى أحدا، هذه الهدايا كامل للمعازيم بلا ما يروحوا بيدهم فارغين، حضرت لهم كامل الهدايا ويروحوا فرحانين كامل. هادو هما الحلوة اللي درناهم في هادوك les boîtes صغار. هاد الحلوة حضرتهم للرجال، خاطرش الرجال ما درنا لهمش les boîtes، حضرناهم برك الطباسه هكداك. وهنايا les jeux تاع الدراري صغار بلا ما تنساهم ايضا. وهنايا القراعي تاع الماء زينتهم كامل كما راكم تشوفوا هنايا. وهنايا حضرنا les boîtes نتاع الحلوة، درنا حبات تاع الجزيريات ودرنا كعكعات مسكرين. وهنا كما راكم تشوفوا بنتي حضرت هادوما les sablés prestige نتاع الشوكولا، جاو يهبلوا. وللامانة هذا الجزيريات وهاد الكعكعات ماشي انا اللي درتهم، خاطرش ما كاش الوقت باش نحضر كامل هادوما، اما لا درنا la commande برك وحضرناهم. وهنايا درنا la pièce montée. وهنايا كما راكم تشوفوا رانا نحضروا في la pièce montée، وايضا درنا معاه les morceaux نتاع la pâtisserie كما راكم تشوفوا هنايا. وهذا راهم يحضروا في الطوابل نتاع المعازيم، حضروا كامل من قبل. درناها في الليل، جا الجو يهبل، جا رائع، خير ما الحفلة تاع الداخل ولا في la salle، خير جي الجو تاع برا، خير جا يهبل كما راكم تشوفوا هنايا. زينوا كامل الجنان، ونقول لهم شكرا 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 على مجهوداتكم الرائعة. اخواتي كامل ساعدوا في هذه الحفلة. وهنا كما راكم تشوفوا خويا عرضنا للقهوة، زدت عنده طفله ربي يطول في عمرها واسمها دانيا، ربي يطولها في عمرها ويكون لها شأن كبير في المستقبل ويكون تاج على راس ولاده، وربي يحفظه ويطول في عمره. ونشكر مرته على هذا التعب، حطت لنا كلش. ونقول لها شكرا على مجهوداتك، ونقول لها ربي يحفظك ويخليك لولادك. وهنا حط لنا المشوشه والعسل الحر، جات مشوشة ما شاء الله، جات طرية وخفيفة ما شاء الله. نقول لها تسلم ايديك على هذا المشوشه مع العسل الحر، واش نقول لكم جات تهبل. وبلا ما نطول عليكم ما تنسونيش بهذاك ال j'aime باش يطلع هذا la vidéo تاعي فضلا وليس امرا. واللي مشتركش في القناة يشترك ويفعل الجرس باش يوصلوا كل جديد. ديروا لي تعليقات حلوين كيما نتوما. أما الآن أترككم في رعاية الله وحفظه إلى فيديو آخر إن شاء الله، ومع السلامة. وأترككم تستمتعوا بهذه الأجواء الرائعة. نشكر كل المعازيم الذي داروا l'ambiance في هذه الحفلة، وأشكر كامل الجيران تاعنا، وأشكر ونحيي كل المعازيم وأقول لهم شكرا شكرا على.